السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا بالنسبة للدرس ديال لو كورون إلكتريك كونتيني نحاولو نديروه بسرعة. إذا عندنا واحد لانتروديكسيون. Le courant électrique continu est produit par des générateurs possédant un pôle positif, اللي كنرمزو ليه بلس، et un pôle négatif اللي كنرمزو ليه بموان، كوم بيل ولا لي باتري. دونك حنا شفنا الفرق بين لي بيل و لي باتري، بأن لي باتري سون غوشارجابل، اما لي بيل فنو غوشارجابل، يعني كيخوو كلهم بحال الحجر الصغير ديال تيليكوموند. اما الباتري بحال الباتري ديال الطوموبيل ولا ديال التليفون ولا ديال البيسي. مزيان. دونك لو كورون الكتريك كونتيني عندنا السامبول ديالو باش كنرمزو ليه هي اما تساوي اولا دي سي. دي سي هي ديريكت كورون، لان في العام الجاي غنشوفو واحد التيب اخر ديال الكورون اللي هو التيرناتيف، يعني كيتغير. هذا كونتينيو ما كيتغيرش، كتبقى نفس القيمه. مزيان. اذا باش نعرفوا لو سونس كونفونسيونيل دو كورون كونتينيو، يعني المنحى ديال التيار الكهربائي، حنا قلنا بان المصدر ديالو هو لو جينيراتور. اذا منين كيخرج لو جينيراتور حنا عرفنا عنده دي بول دو بول بوزيتيف و نيجاتيف. اذا منين كيخرج واش من البلس ولا من الموان. اذا باش نعرفوا كنديروا هاد التجربه هادي اللي كنستعملوا واحد الديبول اللي كيتسمى ديود. هو هذا، هو الديود. الديود هو هذا. الديود اش كيدير؟ بانه ملي كنديروا في واحد السيركوي، انه الا كان جاي التيار الكهربائي غادي مع السهم ديالو، ها هو شوف السهم ديالو كي غادي، فهو كيخليه يدوز. اما الا كان غادي مع العكس ديال السهم ديالو ما كيخليهش يدوز. اذا هذا هو الدور ديال الديود. حنا غنشوفوا التعريف ديالو هنايا. ها هو التعريف ديالو، ها هو هنا في الكونكليزيون. هنايا ها هو هنا، شوفوا معايا هنا. Une diode est un dipôle qui ne laisse passer le courant que dans un seul sens, celui de la flèche de son symbole. إذا هنا كيخلي التيار يدوز غير ملي كيكون غادي مع السهم ديالو. مزيان. إذا هنايا اش غنلقاو؟ شفنا هنا بأن هاد ملي درنا بهاد الطريقة هادي المصباح ما شعلش. هنايا المصباح شعل. اش غنستنتجو من هادشي؟ أن التيار الكهربائي كيخرج من القطب الموجب. كيخرج من القطب الموجب بهذه الطريقه هذه، كيمشي للقطب السالب. يعني منين جا هنايا وصل لقى هذه حبسو، لقى هذا البسطاكل هذا حبسو ما خلاش يدوز. وبالتالي فالكورون الكتريك كونتيني كيخرج من القطب الموجب للقطب السالب، وكنرمزو ليه بدي فليش صغار بحال هذه الطريقه هذه. ها هي. دونك هنا ها هو كنديرو بدي فليش صغار باش نبينو المنحى ديالو بانه دائما من القطب الموجب نحو القطب السالب. اذا عندنا هنايا نعلم لكم فين كنقرا باش تتبعوا معايا. هو من هنا. Dans un circuit électrique fermé, le courant circule du pôle plus vers le pôle moins à l'extérieur du générateur. C'est le sens conventionnel du courant. إذا هذا غير الرمز الاصطلاحي. مزيان. Donc on le représente par une flèche sur le schéma du circuit. هما الاسهم هنا في هذا السيركوي هذا هما. مزيان. اذا هذا بالنسبه للفقره الاولى. الفقره الثانيه لانتونسيتي دو كورون الكتريك. اش كنعنيو بلانتونسيتي؟ يعني داك الجهد ديال الكورون او الشده ديال الكورون. لانتونسيتي هي الشده. اذا النوسيون ديال هاد لانتونسيتي غنستعملو هاد المونتاج هذا. اذا هنا عندنا واحد لا لومب، وهنايا زدنا لا لومب اخرى اونسيغي مع لا لومب الاولى. اذا كنلاحظوا بان الاضاءه نقصات، وبالتالي اش غنفهم هنا؟ غنفهم بان الشده ديال الكورون نقصات. مزيان. اذا خصنا كيفاش كنحسبوا هاد لانتونسيتي هادي. دونك لانتونسيتي باش نحسبوها غنشوف بعدا هنايا. لو كورون قلنا كونكليزيون، لو كورون الكتريك كونتيني اي كاركتيريزي باغ اون غروندور فيزيك mesurable، يعني كنقدروا نحسبوه appelé l'intensité du courant. Son symbole I majuscule. إذا لو كورون علاش؟ حيت جايه من l'intensité. ها هي I. مزيان. l'unité. دونك في الفيزيك اي غروندور فيزيك كتكون عنده واحد اليونيتي، واحد الوحده. دونك l'unité de l'intensité du courant اي امبير. امبير اللي كنرمزوا لها ب A. إذا كنقدر نجي نكتب مثلا I إتيكالا مثلا 10 امبير.
ندير ا ماجيسكول حداها مزيان. وكاين اونيتي اخرى اللي هي ميلي امبير، بحيث 1 امبير كيساوي 1000 ميلي امبير. 1000 ثلاثة الأصفار هنا، 1000 ميلي امبير مزيان. دونك كيفاش كنحسبوا هاد لانتونسيتي؟ كنحسبوها بواحد انسترومون ولا واحد اباغاي اللي كتسمى امبير متر. امبير متر عندنا جوج نواع، هي اما امبير متر نيميريك اللي كيعطينا القيمه مباشره، ولا واحد امبير متر اللي هو عنده واحد ليغوي ابره بحال هذا. هو نوري لكم هنا، ها هو هذا الشكل ديالو. اذا هاد لامبير متر مناش كيتكون من ديفيزيون تدريجات، واحد ليغوي ها هي بالاحمر، هاد ليغوي هادي، هاد ليغوي كتانديك واحد لا فالور، وعندنا هاد التدريجات كلهم اللي هنا ان كيتسمى هاد لو كادرون. هذا كامل ها هو كيتسمى لو كادرون بالعربيه الميناء. دونك الميناء هنا بالنسبه لنا حنا كنشوفوا هاد القيمه الاخرى ماكسيموم هي 60، وبالتالي فهاد لومبيرمتر عنده واحد كادرون اللي هو 60. الابره هنا كتشير لاش 40، وكتجينا كتلقى مكتوب واحد كاليبر ولا باللغه العربيه العيار. ها هو كاليبر كيساوي سي كتساوي 1 امبير. دونك اش كنعنيو بالكاليبر؟ الكاليبر هو اكبر قيمه يقدر يقيس هذاك لومبيرمتر. اذا كنديرو دائما حنا في اكبر قيمه فيه باش ما يتحرقش لينا مزيان. كنحسبوه باش كنحسبوا بواحد العلاقه اللي هي هذه اي لانتونسيتي، يعني الشده ديال التيار كتساوي ان. هاد ان هي هذاك لا نومبر ديال لي ديفيزيون اللي كتشير ليهم الابره. دونك هنا هو نومبر دو غرادياسيون انديكي باغ ليغوي، وعلى فوا سي هو لو كاليبر اللي كيكون معطي في التمرين. وعندنا اخر حاجه نقسمو على ان اللي هي 60 اللي هي نومبر توتال دو غرادياسيون سور لو كادرون مزيان. اذا هنا واحد لابليكاسيون هنايا اكزرسيس calcule l'intensité à partir du schéma d'écran d'ampèremètre analogique suivant. إذا عندنا غنديرو العلاقة اللي هي إي تساوي إن فوا سي على إن كبيرة. إن هي اللي كتشير ليها الإبرة، هاد إن صغيرة إذا كتشير 40، ها هي عوضناها ب40، مضروبة في سي اللي هو الكاليبر اللي هو 1 أمبير، مقسوم على إن توتال اللي هي 60. كنحسبو كنلقاو 0.66 أمبير.